الحمد لله الذي حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. أيها المستمعون الكرام، إني أريد أن أخطب أمامكم حول الموضوع محبة الرسول صلى الله عليه وسلم. أيها السادة، إن المحبة الخالصة لله ورسوله والطاعة الكاملة لشريعة الله والاتباع لسنة الرسول صلى الله عليه وسلم والتحاكم إلى كتاب الله هو جوهر الإسلام الذي انبثق من عقيدة توحيد الألوهية. فليس للناس إلا أن يعبدوا الله وحده ويطيعوا أمره وينفذوا شريعته ويتحاكموا إليه ويرتضوا حكمه ويسلموا تسليما، ثم يجعل الحاكمية لله وحده في حياتهم الفردية والجماعية. إن هذه الآية الكريمة كما تحث المؤمنين على اتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم تحكم على كل من ادعى محبة الله وليس هو على الطريقة المحمدية، فهو كاذب في دعوى محبته حتى يرجع إلى اتباع شريعة الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم في جميع أقواله وأفعاله وفي جميع نشاطاته وشؤون حياته، كما قال صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. أيها الحاضرون، إن محبة الرسول صلى الله عليه وسلم دليل الإيمان الصادق، وهي أصل الدين، هي أساس العقيدة والإيمان، يعتمد عليها سلوك المؤمن من أمر أو نهي ومن تبشير وإنذار. محبة الرسول صلى الله عليه وسلم هي التي تحملنا أن نبذل كل نفيس وغال في سبيل ديننا، وبدون هذا الحب لا يمكن بذل النفس والتضحية في سبيل الله. وقد نجد هذا الحب المثالي في أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم في سبيل العقيدة والأخلاق والأعمال، وقد نفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم. قد قتل لامرأة من الأنصار في معركة أحد 3 رجال، من بينها أخوها وزوجها، ووصل إليها نعي 3 واحدا بعد واحد، فقالت: ما فعل برسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالوا: خيرا. قالت: أروني أنظر إليه. فلما رأته قالت: كل مصيبة بعدك جلل. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.